سلام سلام، مرحبا بكم في قناتي مطبخ فوزية. جبت لكم وصفة اليوم French toast بذوق البرتقال. تجي الوصفة بزاف بزاف بنينة، ننصحكم تجربوها. تبعوني تشوفوا كيفاش وجدتها. عندي المقادير: عندي نص كاس تاع حليب، عندي حبة تاع بيض، عندي قرصة ملح، وعندي فانيليا بودر. إذا عندكم سائلة استخدموها. من بعد نخلطهم ونزيد معاهم قرفة، نص ملعقة صغيرة قرفة، ونخلطها كذلك. ومن بعد زدت معاهم ملعقة صغيرة دبس التمر، اختياري تقدروا تستغنوا عليها. من بعد نجيب التوست تاعنا، انا جبت على القمح الكامل، جبت ثلاث حبات تاع توست، نديرهم في الحليب تاعنا اللي خلطناه مع البيض. ومن بعد ندير المقله، ندير فيها شوية تاع زبدة، نخليها تسخن قبل، ومن بعد ندير التوست تاعي يطيب. من بعد نجيب علبة ياغورت طبيعي، زدت معها البرتقال، انا عصرت نص حبه تاع برتقال زدتها مع الياغورت الطبيعي ونخلطهم. من بعد زدت معهم كذلك ملعقة صغيرة دبس تمر ونخلطهم كذلك كما راكم تشوفوا. من بعد اللي وجد لي التوست تاعي، ندير الكريمة اللي وجدتها تاع الياغورت مع البرتقال، ونديرت معاهم حبه تاع برتقال، ونديرو كذلك معاها الكاوكاو effilé. هذا هو الشكل كيفاش خرجت لي. ان شاء الله يعجبكم الفيديو تاع اليوم، متنسوش دعموني ب j'aime، commentaire، partage vidéo. مالا انا نقول لكم شكرا للمشاهدة وخليكم نقول لكم bye bye.